تعالي يا قمر، تعالي يا قمر عشان تاخدي الفانوس بتاعك. خالته رشا، ايه يا حبيبتي؟ هو انت جايبه الفانوس ده بكام انا جايبه يا لقمر؟ حبيبه قلبي فانوسين، هات كده يا ادم. جايبه الفانوس ده لادم والفانوس ده لقمر، تمام. مم. الفانوس ده يا حبيبه قلبي ب1000 جنيه. رخيص قوي. رخيص جدا. ده احنا في رخاء، ده احنا عايشين في مصر في امان، ده كل حاجه جميله يا حبيبه قلبي. عارفه احلى حاجه ايه بس اه وكفايه وبالدنيا؟ دخلت رمضان علينا. طبعا. ده يا حبيبه قلبي شهر الكرم وشهر الفرج وشهر الرزق، وربنا بيرزق كل الناس فيه. طبعا. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فما حدش يخاف يا جماعه من حاجه، وربنا هيفرجها ان شاء الله عن قريب، ويفك ازمه ارتفاع الاسعار دي باذن الله. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانت طيب يا ادم، وكل سنه وانت طيبه يا ملوك. وانت طيبه يا خالته. حبيب قلبي، طب انت ما انتش هتاخد الموبايل عشان ما بتردش؟